مرحبا أصدقائي، اليوم في عنا المعمول. وصفتنا اليوم نحن بحاجة إلى كيلو طحين. للكيلو طحين بدنا نحن نص كيلو طحين فرخة أو السميد الناعم جدا جدا، نص كيلو من هذا، وفنجانين سكر. نخلطهم ياكلون مع بعض منيح. فينا نستعمل بدال الخميرة الخضراء أو الخميرة الطرية هاي 50 جرام من الحبيبات، بس هاي كمان بتفيد بالغرض الشكل. في البداية رح اخذ تقريبا 400 جرام زبدة، وبضيف الزبدة شوي شوي، بس رح تاخذ بين ال 500 جرام ل 750 جرام زبدة. هلا بنضيف تقريبا معلقة ماء زهر. طبعا ماء الزهر حسب الرغبة، انتو ايش قد بدكم تكون طعمة ماء الزهر ظاهرة. وبهالطريقة بنعجن الزبدة مع الطحين. بعد بنعيفها ترتاح شي نص ساعة تقريبا. هلا استعملت 600 جرام من الزبدة. طبعا مثل ما انكم شايفين نحن لسه بحاجة لزبدة أكتر، لكن بدها لسه فرد وبدها راحة. فأنا هلا بدي أرجع أحط لها تقريبا 150 جرام زبدة، وبرجيكم الشكل النهائي لإله. هيك عجينة المعمول صارت عندي جاهزة. آخر مرة دوبت الزبدة وفركتهم كتير كتير منيح مع بعض، كل هالمكونات مع بعض. هلا بعيفها ترتاح لشغلة ساعة زمان، وبعدين بشتغل فيها. وبهاي الأثناء بنجهز الحشوة. هلا هون خلينا نحكي شوي عن الحشوة. التمر حطي لنا معلقتين ماء زهر وشوية زبدة، بنعيفها لتجمد ومشكل فيها الكرات اللي بدنا نحشيها. الفكرة الثانية اللي أنا حبيت أشارككم معها هي طريقة تدويب الراحة أو اللبان ما بقلب الفستق الحلبي. أنا عندي هون حمام ماء سخن. بداية أنا فرمت الفستق مع الراحة بقلب الفرامة، بعدين بحطه على حمام بخار وبضل بحرك فيه لبين ما يسخن عندي الفستق، ماكم شايفين هون. وهيك بتدوب عندي الراحة بقلب الفستق. طبعا انا عرفت هدول القطعتين بس مش حتى اورجيكم انه شو عملنا. هلا اذا لمستوا الفستق عندي سخن، هلا بحطه بقلب الخلاط مرة تانية او الفرامة. انا عندي هون زبدة مذوبتها عشان احصل على السمنة الموجودة على وش الزبدة. هلا بنحط كمان تقريبا شي 4 أو 5 معالق من الزبدة أو سمنة الزبدة. ما بدي الحليب لحتى ما يرطب عندي الفستق. تقريبا شي 5 6 معالق مو أكتر. وهلا بنرجع بنضربه على الخلاط. فيني هلا أشكل كرات الفستق الحلبي لحتى أحشي فيهم المعمول. في البداية لازم أجهز الحشوة. أنا عندي هون حشوة عجوة وحشوة الفستق. في عندي فكرة صغيرة لتشكيل الحشوة. بأي معلقة أو أي فورم عندكم تستعملوا كيس البلاستيك، وبإيديكم هيك تبللوا إيديكم بشوية مي. عنا هون مثلا شوية مي مو كتير، تكبسوا هيك بالكيس وهيك بكون عنا الحشوات صاروا جاهزين. الفكرة انه نحن نحصل على كمية متساوية من الحشوة، وكمان الحجم يكون واحد. نشكل كمان كرات الفستق للحشوة وكرات العجوة بهذا الشكل. فنحن عنا هلا كرات الفستق بنفس الحجم مع كرات العجوة. هي فكرة لتشكيل كرات المعمول بمقاس متساوي. اي فورم. هاي المعلقة لصب القهوة بتجي مع القهوة. ناخذ شوية عجين نحطه بنكبسه هيك، ونحن نكون متأكدين انه عنا الكرات كلهم بنفس الحجم. فهي كمان فكرة جديدة. بنغطيهم وبنجهز كرات الحشوة، وهلا نبلش بتجهيز الشكل الأخير للمعمول. في عندي هون شكلين. أنا هذا الشكل للمعمول بالتمر، وهذا الشكل للمعمول بالفستق.
شكلها كتير حلو. وبنفس الفكرة نعمل عجنة بسيطة. نحاول بقى نسكر عليها شوي شوي، لا حدا قل كتير، لازم ندعمها بالفستق. طبعا اطرافها بقى احلى. هلا هون بقى عندي كم قرص بدي احشيهم بالنوتيلا، فرح نعمل كمان معمول النوتيلا، فكرة جديدة. وبهالطريقة شكلنا معمول النوتيلا كمان. خلصنا من تشكيل المعمول. عندي هون معمول بالتمر، معمول بالفستق، وهي الفكرة الجديدة معمول بالنوتيلا. هلا حاطين المعمول بالفرن على درجة حرارة 200، والفرن حامي من قبل. بنعفل تقريبا 20 دقيقة 25 دقيقة، هذا بيعتمد على فرنكم. هلا هون حبيت صوركم بالتصوير الطبيعي. المعمول صار عندي جاهز، عن جد شكله كتير كتير حلو. هذا بالنوتيلا، عندي هون كمان بالفستق الحلبي، وهذا اللي بالعجوة. عن جد كتير كتير يعني نجح معنا. العجينة هشة وطرية. بتمنى ان وصفتنا تكون نالت اعجابكم، وجربوها في البيت واكتبوا لي بالتعليقات شو رايكم بهي الوصفه. وان شاء الله يتقبل منا صيامنا وقيامنا وطاعتنا يا رب، ونستقبل العيد باخبار حلوه وصحه وعافيه. شكرا لمتابعتكم، الى اللقاء مع وصفة